القطار حلق وفوق الريح، والربح بعده عم بيزيد. اف 11 12 13 نقشت معنا اليوم. الجايزة صارت فوق المليارين، مليارين و650 مليون، صارت جايزة كبيرة وحرزانة. الوحيد اللوطو اللبناني يلي بيقدر يفش لنا خلقنا. ناطرين نهار التنين، وإذا مش التنين الخميس 7:30 المساء مباشرة على LBCI وال LDC.